السلام عليكم متابعينا ومشاهدينا الأعزاء. اليوم راح ناخذكم جولة، وثقنا لكم أفضل اللقطات وأحسن الصور. نتمنى لكم مشاهدة ممتعة. جريان الماء بالأنهر الصغيرة ما بين البساتين يعطي فد لمسة وروعة كلش حلوة. إن شاء الله تكون عجبتكم هاي الحركة، كتبوا لنا بالتعليقات. هاي طبعا الأفرع الضيقة بين البساتين كلش حلوة. بالحقيقة تكون أحلى بعد أكثر، خاصة لما تتجول بها. وهنا يا جماعة هذا الفرس حسيته دا يريد يتهجم عليه، يتقرب شوي شوي من حركاته مثل ما راح تلاحظون وتشوفون. شوفوا شلون شوي شوي يتقرب. فأنا رجعت لي ورا صراحة. ما شاء الله، صوت العصافير، الهدوء، السكون، المناظر الخلابة. ماكو أحلى من الطبيعة سبحان الله. كل وقت كل حين هي حلوة ما تنمل. وهاي لازم ذني بكل فيديو نخلي لكم اياها، ننصر لكم اياها، حتى اللوحة الفنية تكمل من كل شيء، بما انه هي طبيعة وخضار وربيع وحياة ريفية، فلازم نوثق لكم بها كل شيء. شوفوا لي هذا الطريق ايش قد حلو. هاي الأفرع الضيقة اللي بين البساتين. هاي هنا يجون ولد المنطقة يسبحون. ما شاء الله على جمال هذا المنظر، ما شاء الله. أهم شي أريدكم تتخيلون أنه أنتم بهذا المكان من قاعد تشاهدون، أنت بهذا المكان وتحاول تعيش اللحظة، تعيش الهدوء، تسمع أصوات الطبيعة، أصوات الطيور. وهنا سبحان الله شوفوا النخل يعني طالع كتل كتل بمكان واحد.
طبعا بالحقيقة المناظر بعد أحلى وأحلى وأحلى. إن شاء الله تكون عجبتكم اللقطات والتصوير. مشاهدينا الأعزاء، لا تنسون تعليق حلو، تفعل الجرس، تشترك بالقناة، شجعونا لكي نستمر ونتواصل معاكم ونوثق لكم أكثر وأكثر. تحياتي، وهذا حاولنا نوثق لكم إياه الحفار.